أريد أن أتكلم عن جريمة سكرية خطيرة. المتهم فيها مو إنسان، المتهم صحن مكرونة بري الشكل مجرم الفعل. القصة بدأت يوم رجعت جوعان جوعان لدرجة لو شفت حصى قلت نحط عليه شوية ليمون ويصير سلطة. أول ما دخلت المطبخ سمعت الهمسة: تعال مشتاق لك. أشوف ألقاها المكرونة بالركن، واقفة كأنها عارفة نقطة ضعفي وتبتسم ابتسامة بخبث. بعرف كيف أرفعك. قلت يلا أسويها خفيفة بدون دلع، لكن الشيطان بدأ لعبته. أنا أسلقها فجأة يطلع صوت داخلي: حط جبنة. طبعا تتعدد الوصفات، مرة على صوص بالتونة، مرة بالجبنة، ومرة بالصلصة، على إيطالي، على بشاميل. والقلب يرقص طربا. وبلحظة ألاقي نفسي قدام صحن كله جريمة منظمة. والريحة ريحة خيانة غذائية محترمة. قلب راسي. قلت يا الله على اللذة. والصوص كأنه يهمس: تعال تعال خلينا نرفع السكر مع بعض. أكلت وخلصت ورحت أقيس. الجهاز طلع الرقم، والرقم رد علي: أنت ارتكبت جريمة. تخيلوا أنا مصدوم أسمع صوت المكرونة من المطبخ تقول: قلت لك من الأول أنا ما أمزح. والخلاصة يا صديقي، المكرونة خصوصا مع الجبنة صوصات قنبلة كربوهيدرات تنفجر في دمك خلال 20 دقيقة. إذا اضطريت لها كمية قليلة زائد بروتين زائد خضار. لا تدخل في سكة جبن وصوصات غيره وغيره. هذه سكة توديك للقياسات الحمراء. يا مرضى السكر، إذا شفتوا المكرونة تبتسم ابتسموا لها وامشوا، ما تصدقهاش، ترى عليها قضايا رفع سكر أكثر من المطلوب الآن. طيب إذا كملت شارك، علق، تابع، والجرائم أكثر. وأنت أخبر بصحتك.